بتوع ليبيا كانوا كويسين معاكم؟ بصراحه تعرف انك اول واحد تقول الكلام ده؟ بقول لحضرتك على اللي انا شفته بصراحه، في اللي وحش وفي اللي حلو. هو بصراحه الناس دي كانت يعني ايه بتقدرنا وبتحترمني، المندوب اللي انا كنت معاه والكلام دي. يعني انا واحد من الناس طالع من عنده عمري ما قصدته على طلب وقال لي لا، بس ما كانش في وقت اللي انا اطلع على طول لان كانت هناك ضغط والكلام ده. وغير كده كانت الطرق وحشه، غير كده البحر كان هايج برضه. الناس بتقول ان هم كانوا بيتضربوا في ليبيا وكانوا بيعاملوهم معامله وحشه وكانوا بيضربوهم بالنار وحاجات زي كده، الكلام ده حقيقي؟ يعني انت شفت فعلا الكلام ده؟ ايوه حقيقي فعلا. انا عن نفسي انا شفت فعلا حصل الكلام ده وانضرب علينا نار، بس الحمد لله ربنا بالصوره من عنده كده. او هم كانوا بيضربوا عليكم نار ليه؟ معظم الليبيين هناك ما بيحبوش الهجرة غير شرعية، فعشان كده المصريين هناك مش فارق معاهم أي حاجة. يعني مثلا واحد ليبي لو ضرب مركب هجرة غير شرعية ووحش والكلام ده ممكن يضرب في قلبها نار، ممكن يضرب واحد في طلقه لو يضربه بالطلقة في رجله لو جه يجري مثلا، اللي هو ما ينحبسش ويدفع فلوس عشان يطلع من الحبس والكلام ده. معظم الناس مش كلها زي بعضها، يعني في هناك ليبيين، عملت هناك مع ناس ليبية حلوين بصراحة مش وحشين، مش كلهم زي بعضهم يعني عامة يعني.